مرحبا guys, welcome back to my YouTube channel. اليوم الموضوع على how to pose in a picture. كتير بنسألنا هيدا السؤال خصوصا لما بدي اتصور مع حدا. تريسي كيف بدي اطلع حلوة بالصورة؟ بدي بين كتير ضعيفة، بين كتير طويلة. فأنا اليوم رح ساعدكم، رح أعطيكم كل التبس اللي أنا بتبعهم. بس قبل ما تنسوا تعملوا لايك لهيدا الفيديو، أنا عم بنطركم كرمال تعملوا لايك، وما تنسوا تعملوا سبسكرايب. Let's start. أول تريك رح أحكيكم عنها هي اللايتنج. وقتا بدكم تتصوروا سيلفي كتير مهم، خصوصا إذا كان جولدن لايت، يعني عم نحكي صوب الساعة 4 ل 6، يعني بتكون عم بتغيب الشمس، بيطلعوا السيلفيز كتير حلوين وهيك جولدش. رح فرجيكم شوية بيكتشرز سيلفيز أنا أخدتهم وسويتهم بجولدن اور. إذا ما كان عندكم لايت رينج أو لايتس artificial، بالعكس إذا بتروحوا على الشباك وبتتصور بتطلع السيلفي بتعقد. تاني تريك اللي هي انستغرام. أكيد كتير بنشوف صور على انستغرام مودلز عم بيعملوا بوزينج، فاعملوا سكرين شوت وكتبوا انسبيريشن إذا بدكم، وسيفوا كل البيكتشرز بقلب هيدا الفولدر، كرمال اذا بدكم تصوروا شي محل حسيتوا انه هيدا الباك جراوند بيلبق او قريب للباك جراوند اللي انتم شفتوه عملتوا له سكرين شوت، فيكم تاخدوا هيدي الصوره. وانذر تريك كرمال تفرجوا اجريكم اضعف وكرمال تبينوا اطول، انا بوسع اجريي، بحط وحده منهم قدام بهالطريقه، واهم شي كتفاتي يكونوا لورا، وماي هيبس شوي روتيتد. طريقة غلط كتير نتصور فيها وقتا نلزق ايدنا بجسمنا. لما بدي اتصور هيك ليكو قد ايه ايدي بتبين كتير كبيرة. جربوا بعده ايدكم عملوا مثل ارك على جسمكم، هيك ببينوا مور سليم. بدل هيك ما تلزقوها بعدوها. في تب كرمال يبين انه عندكم كيرفز، فيكن تعملوا هيك و تو بامب الهيبس تبعكن اكتر. هيك كرمال الجا لاين تبعكن، دقن تبعكن يبين شارب وبوينتي، ما بدكم توطوا هيك. اوكي، هيك ببين كانه عندكم تو، دايما بتعلوا وبتوطوا نقزه. another trick يلي هي لما حدا بده يصوركن، اهم شي ما يصوركن هيك، يكون التليفون تلتت مثل ما شايفين. هيدا الشي غلط لانه ببين راسكن كبير وبتبينوا قصيرين كتير. دايما التليفون تحملوه جالس هيك بهالطريقه مثل ما شايفين، وبتطلع الصوره كتير احلى. وقبل اخر تip رح اعطيكم اياها يلي هي the chair. كيف تقدروا تتصوروا حتى انتوا قاعدين تبينوا يبينوا اجريكم طوال. بتمدوا اجريكم قد ما فيكن، اوكي، وفيكن يا تحطوا ايدكم ورا هيك او على اجركم. ورح فرجيكم من السايد. اهم شي يكون جسمكم مش كتير جالس، هيك شوي ارك لنعمل شوية حركة. وبتجوا على اخر الكرسي، اوكي، قد ما فيكم طولوا حالكم. كنا هيك بس اهم شي الكتفات يكونوا جالسين. it's like this. واخر تريك رح اعطيكم اياها يلي هي بايموشن سيلفي، وجربوا اعملوها لحالكم كرمال ما يفكروكم بجنين. for example، اذا حدا عم بعيطلي، اذا عم فكر، اذا عم تطلعوا بشي، اني ايموشنز بيجوا على راسكم فيكن تتمرنوا عليهم قبل. Thank you guys for watching. ما تنسوا تعملوا لايك وما تنسوا تعملوا سبسكرايب. و I hope انه حبيتوا هدول التريكس. اذا تصورتوا وعشتوا any of these tricks اكيد اعملوا لي tag على انستغرام، وانا I'm gonna like it and I'm even gonna comment. Thank you guys for watching. Bye.